السلام عليكم، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامج جمرة. اليوم سنسلط الضوء على معارضين سعوديين، هما سعد الفقيه ومحمد المسعري، وسنكشف خبايا مهمة جدا. فأهلا ومرحبا بكم. البداية مع سعد بن راشد الفقيه، من مواليد العراق 1957، معارض سعودي من عام 1994، مؤسس الحركة اسماها الحركة الإسلامية للإصلاح، مقرها لندن. اتهمته الولايات المتحدة بالانتماء إلى القاعدة عام 2004، وأنه على علاقة قوية برؤساء تنظيم القاعدة. تفاصيل علاقة الفقيه بأسامة بن لادن وتنظيم القاعدة: اشترى زياد خليل طالب في فرجينيا هاتف اتصال ببطاقة سعد الفقيه الائتمانية، جهاز اتصال محمول من أمريكا بمبلغ 7500 دولار، وأرسله إلى الفقيه في لندن عام 1996. أعطى الفقيه جهاز الاتصال إلى خالد عبد الرحمن الفواز. طبعا الفواز كان السكرتير والصحفي غير الرسمي لتنظيم القاعدة، والذي قام بشحن الجهاز إلى بن لادن في أفغانستان. وعلى الرغم من أن الاتصالات كانت مشفرة، إلا أن الاستخبارات الأمريكية استطاعت فكها في عام 99 برقم 873682505331. كانت الاتصالات من بن لادن، الظواهري، محمد عاطف إلى الفواز، وأيضا مكالمات إلى السودان، قطر، اليمن، إيران. وكان بن لادن يسأل الفواز دائما عن الفقيه وشخص آخر يدعى إبراهيم العيدروس. أيضا سهل الفقيه في عقد شراكة بين قناة الجزيرة وشركة تسمى إنفوكوم كورب، شركة أمريكية مقرها تكساس، ترتبط ارتباطا وثيقا بأسامة بن لادن عن طريق شخص آخر يدعى غسان، أيضا هو سكرتير لبن لادن. تم إغلاق الشركة واتهامها بالإرهاب عام 2002، وتجميد أصولها بعد ثبوت تعاونها مع القاعدة. طبعا حاولت فوكس نيوز CNN مع قناة الجزيرة لتسهيل لقاء خاص مع أسامة بن لادن بمبالغ طائلة، لكن طلبهما قوبل بالرفض حفاظا على سلامة مصادرها، لكنها اقترحت أن يقدما لها أسئلة وسيتم إرسالها لبن لادن ومن ثم يجيب عليها. وافقت CNN وأرسلت أسئلة لمدير مكتب الجزيرة في باكستان ومذيع الجزيرة حاليا السوري أحمد زيدان، الذي أدرجت الولايات المتحدة اسمه على قائمة الإرهاب واتهمته بالانتماء لتنظيم القاعدة، وهو أيضا عضو مهم في جماعة الأخوان المسلمين. أما نحن فولاة أمرنا هم قادة الجهاد في أفغانستان وفي الجزيرة وفي العراق. سوف نقوم بإذن الله باستهداف مجموعة مكونة من 15 إلى 25 علج من الخبراء لدى شركة ليموس، والتي تقوم بإنشاء مشروع لدى شركة ينبت التي نعمل بها أنا وأخي أبو دجانة. علاقة الفقيه بهجوم ينبع، هجوم مسلح قام به 4 عناصر من تنظيم القاعدة في مايو 2004 لمقر شركة IPP السويسرية للمعدات الكهربائية، ونجم عنه وفاة 7 أشخاص وأيضا جميع المهاجمين. استهدف الهجوم الموظفين الغربيين القاطنين في مدينة ينبع الصناعية، فسقط أمريكيان وبريطانيان واسترالي وكندي توفي بعد 15 يوم متأثرا بجراحة، كما استشهد فرد من أفراد الحرس الوطني السعودي. وكما ورد في لائحة الادعاء إلى وجود ارتباط بين الخلية وسعد الفقيه ومحمد المسعري. في تصريح الوزير الخارجية السابق الأمير السعود الفيصل رحمه الله، أشار إلى أن الفقيه هو المدبر لهذه العملية، وأنه تلقى اتصالات وتمويل من إسرائيل عبر أطراف لم يفصح عنها. وطالب بريطانيا بعدم إيواء الإرهابيين. أدرجت أمريكا سعد الفقيه كإرهابي عالمي عام 2004، وأن بريطانيا تأوي مسلحين إسلاميين مقابل أخذ وعد منهم بعدم مهاجمتها، ومن ضمنهم الفقيه. أما ما يخص قناة الجزيرة، فكان الفقيه هو الضيف الدائم على قناة الجزيرة تلك الفترة، وتستضيفه مباشرة بعد أي عملية إرهابية تحدث في السعودية. أيضا الفقيه متورط في محاولة اغتيال الملك عبد الله، والتي ذكرناها في الحلقة الماضية، فقد اعترف عبد الرحمن العمودي المسجون في أمريكا أنه التقى مرتين بالفقيه والمسعري وقدم لهما $1,000,000.
وذكر أن الدعم والتمويل كان من القذافي. طبعا يتواجد الفقيه في تويتر بحسابه الشخصي وباسم مستعار مجتهد، ويظهر في عدة قنوات يهاجم السعودية، وأيضا من خلال هذين الحسابين ينشر الشائعات حول المسؤولين في السعودية، وتعتمد عليه كثيرا الآلة الإعلامية في الدوحة. نأتي الآن للمعارض السعودي الآخر محمد المسعري. محمد المسعري كان ناطقا رسميا باسم حركة الإصلاح، والتي تأسست سرا عام 93، وكان لها عدد من المطالب السياسية في السعودية برفقة عدد من رموز الصحوة أمثال الفقيه وغيره. تم التحقيق معه في البداية ومساءلته، ولكن في عام 94 ميلادي قررت الحركة فتح مكاتب لها في لندن، واختارت أن يمثلها الفقيه والمسعري. تسلل المسعري إلى اليمن ومن ثم سافر إلى لندن. حاليا المسعري ينتمي لحزب يسمى بحزب التحرير، والذي تأسس في القدس. أيديولوجيته مبنية على نظرية المؤامرات، ويدعو إلى إعادة إنشاء خلافة إسلامية، ويعتبر تقي الدين النبهاني هو الأمير المؤسس. الخلاف بين المسعري والفقيه على الرغم من أن هدفهما واضح ومتفقين عليه، ألا وهو إنشاء معارضة سعودية في الخارج بدعم من بعض الدول كقطر وليبيا، إلا أنهما قررا الانفصال على أن يكون لكل منهما تنظيمه الخاص. أما أسباب الخلاف فيظهر المسعري وكذلك الفقيه على أنهما مفكرين إسلاميين حينا ومشائخ حينا آخر، ولهما عدد من الفتاوى التكفيرية، إلا أن سبب الخلاف كما ظهر في المحاكم البريطانية ليس خلاف مالي، بل بسبب قضايا أخلاقية. فالمسعري يقول أن الفقيه كتب رسالة طويلة مسيئة لوالدي عبد الله المسعري، وأن سعد الفقيه اتهم والدتي أنها تجلب لي النساء في المنزل بعد أن رأى امرأة كنت أريد أن أخطبها تدخل منزلي في لندن لرؤية والدي بينما لم أكن موجود. أخيرا لا زال يعيش المسعري على أموال التنظيم القطري والتحريض على الحكومة السعودية، بعدما أنشأ حزبه اسمه التجديد الإسلامي، بعد أن جمدت الحكومة البريطانية أصوله وممتلكاته بعد اتهامه في قضية محاولة اغتيال الملك عبد الله بن عبد العزيز قبل نحو 13 عام. وعلى الرغم من ظهوره في فترات سابقة على قناة الجزيرة، وتحديدا حديثا عن المعارضة السعودية في حلقة جمعته بمحسن العواجي عام 2004 وكيف كان عملها، إلا أنه عاد ليظهر مجددا على الجزيرة بعد الأزمة القطرية، إلا أن حكومة قطر تفضل الفقيه والذي تم منحه مؤخرا الجنسية القطرية على المسعري، ويرون بأنه مفوه وقادر على تنفيذ مخطط التنظيم القطري، لأن المسعري لم يعد يتحكم في ردود أفعاله، خصوصا مع كبر سنه وإدمانه على تعاطي الأدوية النفسية، وتحديدا بعدما ألقت السلطات الأمريكية القبض عام 2004 على ابنه ماجد بتهمة تعاطي المخدرات، ومن ثم ترحيله عام 2007 بعدما قضت المحكمة بعدم منحه اللجوء السياسي بسبب خرقه لشروط الإقامة. المسعري الآن ومعه شخصين من جنسية عربية يظهرون بشكل دائم على وسائل التواصل الاجتماعي يشحذون الآخرين لدعمهم ماديا. ولا ننسى أنه في عام 2005 تم إيقاف بث قناة التجديد الإسلامي لأنها تحرض على القتل ونشر فتاوى تكفيرية. المسعري الآن يظهر على قنوات معارضة للحكومة السعودية، ويبدو أنه بدأ يتبجح بذكر بعض المواضيع التي تدينه، ألا وهي تفجير ينبع وعلاقة سعد الفقيه بحساب مجتهد في تويتر. دكتور سعد قال لا، أنا ما لغتي ليست كافية، مع أنه خريج بريطانيا وأنت تتكلم أحسن مني وأنت الناطق الرسمي باسم اللجنة، تقدم إلى الأمام. بس هذا صفته الدائمية، حتى في الداخل كان دائما يحب أن يكون في الظل، لا يحب أن يكون في المقدمة. وحتى إلى الآن يعني كثير من تغريداته وكذا تأتي بأسماء أخرى مثل اسم مجتهد هو دكتور سعد الفقيه بدون قطعا ولا جدال، يعني عارفين نحن عندنا أدلة عليها من مكتبه، يعني ما يحتاج نطول ونجول فيها. كان معنا أبو عبد الرحمن الأنصاري الذي كان بعد حوالي 10 سنين تورط في عملية ينبع وقتل فيها رحمة الله عليه. شنو هذه قضية ينبع؟ هذه سنة 2004
عندما خرج مجموعة من الشباب وهاجموا المؤسسات الأمريكية هناك وتجولوا وسيطروا على البلد. 3 أنفار سيطروا على البلد بالكامل وهربت منهم الشرطة السعودية ودخلوا معها في قتال وكذا وقتلوا كلهم. فكان أنصاري وهو يموت ينادي يا مسلمين تخلصوا من الأمريكان، من الهيمنة الأمريكية، وهو يموت رحمة الله عليه. هذا جاء بسببي أنا، اتصل بي من الصومال. شكرا لمتابعتكم، نلتقي بكم في حلقة قادمة، في أمان الله.